مين أقرب شخص ليك وإيه حدود ثقتك فيه؟ ممكن تقول أنا بثق في فلان ثقة عمياء، لكن الكلام ده ما ينفعش في الزمن ده خالص. ليه؟ تعالوا نشوف مع بعض. السلام عليكم يا حاج. كل سنه طيبين. معلش بس يابا الدكتور بس هنا في الدور الخامس، اخويا تعبان وما يقدرش يطلع 5 ادوار، فممكن اسيبه 5 دقايق بس واجي لكم تاني. ما تخش عليا 5 دقايق بس. كتر خيرك يا حاج، الف شكر. بسرعه بس. عايز ايه كده؟ ربطك ليه يا حبيبي كده؟ ربطك ليه؟ مش عارف كده اقعد تجري مني ايه في ايه؟ وقف جنبي هنا تعالى اهو. تعالى اقف هنا جنب ده الناس. بس يا حبيبي اقف كده. في ايه؟ مفيش حاجة يا حاج. مش ربطك كده ليه؟ فاكرني ههرب منه. ليه بقى؟ هو عايزك عشان تجري يا ابو حمود. ليه؟ طيب ايه السبب يعني؟ مش هجري يا حاج ولا حاجة. طب ايه السبب؟ ايه طيب؟ اخويا ماله؟ يا ريته ما كان اخويا، يا ريت ابويا ما جابه. بيعمل فيك كده ليه؟ ربطك كده ليه يعني؟ بيعمل فيك كده ليه؟ شفت يا حاج، شفت الاخوات بيعملوا ايه ببعض؟ عمل فيك كده ليه؟ اولا هو اصله مش اخويا شقيقي، اصل ابويا الله يرحمه كان بيتجوز كتير. فهو مش شقيقي، هو من ام تانية. امه دي كانت بتقعد تحت الكوبري بتبيع مناديل. عجبت ابويا، مش عارف عجبت، مش فاهم فيه ايه يعني، عجبته فيه. راح مضينا على ورقه ومضاني على توكيل وخد البيت اللي حيلتي وراح ادالي مراته وعياله وسابني زي ما انت شايف كده. يعني موديك فين كده هو؟ موديك فين كده يا ابني؟ ما تعيطش طيب، ما تعيطش. معلش يقول هوديك المستشفى. ليه؟ ما هو عايز يقول للناس ان انا تعبان وان انا مش عاقل علشان هو يروح ياخد البيت. يا ابني انت كويس. وانا كويس يا حاج. كويس. يا ابني بس خلاص، حقك عليا بس خلاص، حقك عليا. خلاص معلش. ايه اللي بتعمله ده؟ خد منديل اهو. خد منديل اهو. ايوه منديل. واخد بالك يا حاج؟ وبعدين هو وداني عند الدكتور اللي فوق دوت. عشان انا كان عضني كلب. عندك كلب؟ عندك فين الكلب؟ ايه؟ عندك فين الكلب؟ في حته حساسه. وبعدين؟ بس يعني المهم عندك يعني وديك المستشفى هو؟ بعدين؟ كل ده عشان مثلا يا حاج تصور ايه يعني، نفسي هفت على حته لحمه نيه فيها ايه يعني؟ انت مش ساعات بتاكل لحمه مش بتاكل كبده نيه وتعصر عليها ليمون كده؟ مش انت بتعمل كده؟ يعني فيك حاجه ما انت زي الفل اهو. زي العسل كله اهو. لكن هو مش اخوات دول، احنا مش اخوات. لا يجي بس ليه؟ لا ما دي اصل صغير. خلاص بقى. ده كبير ده كبير. خلاص سيد عرف ده. اخويا يعمل كده. حسبي الله ونعم الوكيل. فيها ايه؟ وايه يعني لما يعضني كلب يعني؟ ايه يعني يا حاج؟ لا ولا حاجه، انت كويس. انت ما عضتش كلب قد كده؟ عضني يا ابني كويس، انت كويس. وكان نفسك في لحمه؟ نعم صح. نعم يعني انا نفسي في حته لحمه فيها حاجه دي. لا يا ابني عظمه ما بصبص فيها حاجه دي. ماشي. لا فيها حاجه دي. لا يا ولد. لو شفت عظمه قدامك فيها حاجه. لا سمعت يا باشا، انا بعد اذنك بس يا اخويا، ده خايف اعدي من الطريق عشان بخاف من الطريق. انا هجيب بس الميه بس انام عشان العيان يطلع. خلاص ماشي يا باشا، مش هغيب عليك 3 دقايق بعد اذنك، خلي بالك منه والنبي. بس اجيب لك ميه واجيب ثواني، بس ما تنقلش من الاستاذ. حاضر. الميه حاضر.